أهلا بكم وآخر أخبار كرة القدم العراقية لهذا اليوم الأربعاء. نادي القوة الجوية الرياضي يعلن رسميا عن تعاقده مع الدولي العراقي بشار رسن لتمثيل الفريق الموسم المقبل. ومركز التسوية والتحكيم الرياضي يقرر بطلان قرار اللجنة الأوروبية العراقية بحل إدارة نادي الزوراء وعودة الكابتن فلاح حسن لإدارة الفريق. والسنغالي عثمان كوباسا ينتقل رسميا إلى فريق نادي القاسم قادما من نادي الشرطة. ونادي القوة الجوية الرياضي يعلن رسميا عن ضم اللاعب الفرنسي أرنولد تيمانجو قادما من نادي ديجون. والكاميروني ناثانيال دانجو ينضم رسميا إلى نادي ديالا قادما من نادي الحدود. ونادي نوروز الرياضي يعلن رسميا عن تجديد عقد لاعبه البرازيلي كلاوديو مارادونا لموسم إضافي. ونادي أربيل الرياضي يعلن رسميا عن ضم اللاعب السوري خالد كردغلي قادما من نادي الوحدات الأردن. ونادي الميناء البصري يضم رسميا اللاعب الإسباني لولو كورنادو. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.